هنا في l'Afrique du Sud عندنا واحد plus de 50 candidats pour les présidentielles، على بالك. إيه، جاب الخير. بركة في القريب إن شاء آه، ان شاء الله، ان شاء الله. الله. بركة إن شاء الله. درنا الواجب تاعنا باش ننتخبوا على رئاسيات تاع الجزائر، والحمد لله كملنا المجهود تاعنا، ونتمنى كاع الجاليه الجزائريه في جنوب افريقيا تجي يقوموا بالواجب الوطني تاعهم. هذا امر مهم، عندنا علم واحد وعندنا ثقافه واحده وعندنا بلاد واحد. لازم تمارس حقك باش تنتخب على رئاسيات.